ناخذوا معناها conclusion من الماتش هذايا. Objectif atteint de qualification, mais prestation ماهيش في قيمه l'espérance. On était معناها presque بجنب الحدث، خاصة من ناحية الأداء، برشا déchets techniques، برشا معناها mauvais choix. C'est sûr عندنا الوقت ان شاء الله باش نصلحوا اللي يكملوا معناها اللاعبين اللي عندنا الكل، وان شاء الله معناها الايامات الجايه نشوفوا معناها prestation خير. L'adversaire معناها ماهوش هين، équipe محترمه اللي خلطتنا اليوم. يظهر لي زاد لقينا نفس المشاكل عندنا من كل مره ما نعرفوش في الماتش، يجيونا des occasions malgré اللي اليوم ما عملناش ماتش باهي، mais خلقنا فرص اللي كانت تسهل علينا برشا الماتش.